بالحلقة الجاية من كواليس المدينة. كيف بقدر أوصل للصبية الحلوة؟ يكرم البطل. شو عم بيصير هون؟ قوم يا بيي، قوم قوم عادل. هيك شي عقيد كأنه معصب. الأخبار مش منيحة. في مشكلة عند القاضي فارس لازم تحلوها. ما سمعتك منيح، رجعي عيدي اللي قلتيه. ماشي. كواليس المدينة من الأربعاء للسبت بعد الأخبار على الجديد.